مراد خويا، السلام عليكم، كي راك داير؟ ça va شويه؟ لاباس؟ راك مليح؟ العائلة كاع بخير؟ الحمد لله. خويا مراد، انا دفعت هاد السيمانة le 22 اوت على وهران، انا من غليزان، dossier commerçant، ال dossier اللي حطيته باين، passeport، photocopie passeport، زوج تصاوير، formulaire BLS تاعنا، fiche familiale en français، انا marié عندي غوريان، certificat d'existence، ال carte fiscale plus la NIF، registre commerce traduit en français، ال C20، l'extrait de rôle، ال mise à jour CASNOS، relevé de compte 6 mois commercial، 8 mois عادك درت لهم relevé de compte devises. صح ما درتش relevé، درت attestation solde. وا مراد خويا، قلت لك درت attestation solde تاع ال devises وزيد la carte magnétique، carte تاع دينار، وعندي la carte visa تاني حطيتها فوتوكوبي، ودرت réservation d'hôtel confirmée ب la carte visa تاعي، وشريت billet direct، ما ريزيرفيت ما والو، شريته direct 45 من 11 اكتوبر ل 19، ودرت assurance voyage تاع البنكه تاعي، فهم فيها عام وقيله ولا مانيش حاسي. voilà خويا، قلت لك l'assurance تاع البنكه تاعي هي، ودرت lettre explicative تاع ال voyage تاعي وال programme، شا باين ندير، شا مانيش باين ندير، وين باين نروح وكاع. المهم ال compte دينار 8 شهور كنت داير les mouvements كاع bien comme il faut، كيما قلت لي صاحبي وكيما سمعتك و déjà هدرت معاك خطره في تاني هكا mémo vocal، مانيش عاقل في الفايبر ولا non انستغرام. voilà، وال C20 تاني كان طايح شوية تاعي، كان 28، وقلت لك بلي نطلعه، وقلت لي مادام طلعه مليح، درته 50. صح compte دينار فيه مع les mouvements كاع ال total ولات فيه 82، انا مديكلاري 50 C20، تما ال compte ولا فيه 82، ومع الشريه تاع البي هذاك اللي قلت لك شريته، شغل طاحت عاودت هودت 78 ولا خاش ال billet طاح لي 45 وكاع، وما خارجه في ال relevé باللي شاري بالكارطاك، فاهم؟ هادو صوالح ملاح يزيدوا la chance. البارح خرج ال passeport، خرج 31 تما، واه 31، واليوم premier طلعت الوهران. اليوم الصباح ما لقيتهاش في وهران، قالوا لي هود لشلف parce que انا غليزان اخويا. من الوهران دقيت direct لشلف، جبته، ما حليتهاش تما، والله ما حليت، وشيت غير من برا برك l'enveloppe، عرفتها باللي خاوية صفر صاحبي، فيها passeport وحدها برك. ايوا راك فاهمني، عجبتها direct غليزان، رحت عند ولد اختي، كنت وعده باللي هو يحل البرية parce que هو اللي يقلني في ال dossier، هو اللي عمر لي بزاف امور كانوا ناقصيني. رحت له la clinique، هو خدام في la clinique تاعهم. خويا قلت لك طرطقها تما، عطاوني 52 يوم، première demande commerçant 52 jours. اخويا رانا في نعمه، شابين نقول لك مرات خويا، الحمد لله. وكان عندي في الحق عندي كندا، عندي امريكان، عندي فاهم، فرنسا كانت عندي ثاني في 2000، 2001، 2002، كندا كانت عندي 2007، امريكان 2012، 2013. c'est les passeports هادو كاع morts. passeport جديد هذا اللي دفعت به عندي غير الترك باقي واحد ثلاثة ولا أربعة اخويا. المهم على كل حال سي مراد، ما ننساوش خيرك، عاونتني بزاف ثاني اخويا، les vidéos تاعك عاونوني بزاف، الحمد لله على كل حال خويا، عقوبة ليك ان شاء الله خويا. دفعت ال 22 اوت و 31 اوت كان مزيفط تما، نقول 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29، 30، قول واحد 9 ايام 10 ايام ريبونديو لي، نعمه.